فضيحة الجزائر وصلت للعالمية. رئيس الفيفا السيد جياني أنفانتينو نشر صور قبل ساعات مع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم السيد فوزي القجع، ومع مجموعة من اللاعبات المغربيات، بالإضافة لمجموعة من الصور الجميلة مع المغاربة. وكتب رئيس الفيفا تحت هذه الصور تدوينة جميلة تيقول فيها: هاد البلد المضيف المغرب كان ديما مضياف ودافئ بالنسبة ليا وللفيفا، وكذلك المجموعة من الفرق اللي شاركت في المسابقات المختلفة عبر مر السنين في المغرب. يسعدني أن أكون من هؤلاء الأشخاص المحبين لكرة القدم في نهائي كأس إفريقيا لكرة القدم داخل الصالات. وسمعتوا الدق والسكات الخوت، راه هذه الشهادة ماشي ديال واحد عادي، راه الرئيس ديال الكرة ديال العالم.